سلام طعنا هبلي كم يتوعلو كم يتصنحوا عمنا لهم عند فيديونا دما عاوز على تزي عاوز محاورة ميديا أزرار بتخونهم زو على الفيديوهات أخاخيبا هزلكم ما تسألني كعاتم حدا دما إرتراويان حواتنا نصح لهم لو ما عندي حدا نطلع حموشة مليون زود زوم إرتراويان حواتنا كنحجز متينا نينا لعلي 184 زركو إرتراويان أبشندا أو قري بتميت أو زي يقرفوا له إرترا حجون أسرات تفتح كم زلاتا قاليسو حجي عبز ناي حاجة سيب بسرناي وي بجنزب جنازة حنفون مسد هزبي زيادة من كالوتو نايز على تزي كالوت حدش تحاوريتات بحارب مخان كنرينا سناي مكتتال إنه سدك عبيتي نتشانال زي حدش لونكم ساعات لايك شير سبسكرايب ناقولكم جمروا نغطل الشم باركس فتوات تخطتلتي كم تو مدب قولنا بتهلون عزرار أبزل زعبانينا خنجمر اتي كم جمر مدبنا غير مريض يزلخو كاب تجراي ناب إرترا حدش حاجة زي سدد الله مالته وين كاب إرترا ناب تجراي تفرقيلهم زموت وجناتنا أو زي أب تجراي نهلو بسوشيال ميديا استعكوا جنزات يحجزوا خمسة لو يزقل زلوا استي كن مقال مالنا تفيديو استخدمتلنا الملس إرتراويان حواتنا نصح لهم لو ما عندي حدا نطلع حموشة مليون زود زوم إرتراويان حواتنا كنحجز متينا نينا زلنا له أب كتما مقالة إيش شاي محبي زي ريوا زلهم لعلي 184 زركو إرتراويان أبشندا أو قري بتميت أو زي يقرفوا له إننا زبيدي زي نعمل العالم نقصح زوم إرتراويان حواتنا دقيمة نهم لسهم زبيدي زي نعمل العالم أو صحلي بتعمي أبشجر بتعمي أما كرام زركو زوم حواتنا زي زبيدي زي نعمل العالم بتشعهم زوم حواتنا زي كنزة الكولم أنا أبي بال تقرأي حكومي ياو لما عنتي زمت أنا له أوزلهم كلهم إرتراويان حواتنا كلنا نحنا حالنا زي كنا نحنا ملقتنا تاتينا نحنا خمسة قابلنا نسوي نوزح ياو كبعلنا نوكم حنتنا قريلا جن حواتنا إرتراويان حواتنا تجارب زراعنا جنزة لما عنتي حنا لكم متينا زلنا هاي حد نتري حموشة مليون فينونا زيت تاتي كمزولكم حنا ملقتنا تاتينا أوزي كلا جزء كلي نجار حنا لكم متس أسفان جبت ورميعجن بتعامين أنا مسجن بتعامين أنا فوتكم ها ياو إرتراويت يا خوينا حراس خوينا سازنا يا حزنا افتح حراس زوم هزبي سبورت قرني زوم بكي شام زلوا خنقص أوزي يقولوا تشكي من أنا خدلنا نو أزري أنا أبي الإجبار أتفرقنا تقرأ حوكية وعمارة متأتي خلاص زين ما تمريسنا راح نقرأ نحجزك هنا عايز أخشي سلام عليك إيش حفتي إيش على من شمي أبين من شمي أبراهيم تعامل بحال كبسمرة يمتى إرتراوية أبان شابع إزري هجرا أقول كله تيميرة كم زترينه أبزي إرشاداي درجة مستقلات نبرة بيت زمت سلو جيزة راتب نايت تقرأ نبرو شو ساعتنا أنا أبزي إرشاداي بزحت إرتراويان بس جيرهم حليفهم مستقالزي قليت أهود رأي كله بزح نقدر حابيرناي بس قابير ركوبه معهم كأبير مكيلها بتعمي إن أنا مسكن الصوم يهم بتحكم النازل لهم إذا لما أنتم تحكم النازل لهم أنا اللي كمزي كندزيسين عنا رينا سبي حق زنا يحبزنا نيرام ده كندز أكلنا عنا متينا يفلت بدي مجمرتان عخا خمسنا كدس بلني قنياتو سخاء والعيخا مالتنا اشتيخا بعلمان اشتيخا قن أبزا أقول قلت زي توافير كخمزي تتحبابا مفتانكا أزيو يدنقو تسرحكا تسرحو زلخا سرح يدنقو أبنتاو يجخنكا والعيخا إلا خدلتك دس بلني توسخي توم نزيه هبوم زلعكمو سخاخ عمل اختن سخاتكم كعمل اختن يخونكم تلاعكم تبصحوا زلكم الاختي بتعمي يغني لنا سلتي مذكركم تنكي ويغني لنا بتعمينا نمسكنكم إذن حدنا تحموشة مليون بغلم بزيتن سردنا حدا سو يكونن كلتا سو يكون بزحاتهم حدا خاو جبو حدا خاو زلو أواتيم سردو غنزبي نا شمزرزروم كصوا نسهم دما تمسك كاو شودن قشي بركت مسديا قر مرهاوي او شودن زومتو إرتراويان كاو أوغندا تقمت حنت حفتنا استاكا غنزب بمنقدي مرها حرقويني زتوارو يوتيوب حموشن شح يومنا له زوم حواتنا زيم كابدا ليت فتحي دقي كدو فلاسن فتوتن عرختومن 320 حموشن شح كابدا ليت فتحي تقمطو تولرتي دقي عدي جرامتن مس
زوا سنة عفا 333 شح بشمال نارجوا حدا إرترا حنا 53 شح كابسويز كابسويز بشم مدهني علم كلتا سدرابيت 63 شح كأمريكا تصفايبت مسولاريتو بشم مدهني علم 88 شح تولد كاب كندا مس أرقتو في الساعة تولد يمانة محاري إساياس سمهل عقواي سلمون تغلاب مدهنية مكونن سمرة ششاي 156 شح زيمهم نعاهم أبصحلهم هاولهم زول ساعتين زيهم نعاي منهم تمسكنا يدلن زيمهم يمهون نا ببزلكم مسألة يقولكم حالتي thank you يفتوى تخطتلتي اتفيديو نت تخطتلكم يمثل لألا حد نت 5 مليون أب تግራይ ዘለው ተማዛባልቲ ኤርትራውያን ከም ዝተሓገዙ ዝግለጽ ዘሎ እዚ ድማ ንህዝቢ ትግራይን ህዝቢ ኤርትራን ብጣዕሚ ደስ ዘብል ሓበሬታ እዩ ተጋሩን ኤርትራውያን ድማ ክንደየናይ ተቀራርቦም ይሰርሑ ከም ዘለው በዚ ጉዳይ እዚ ኻትሪ እሺ ማርከስ ተኸታተልቲ እስቲ ናፍቲ ዝቕጽል ቪድዮ ንኺድ ካብ ኤርትራውን ሓደ ደስ ዘብል ዜና ንሄ እቲ ዜና እሱ ድማ እንታይ ቴሌኮሙኒ ኤርትራ እሱራት ትፈትሐላ እናበሉና እዮም እስቲ ቅድም ገለማልና እቲ ቪድዮ ተኸታተልና እንመለስ ኣብ ኤርትራን ዓመታት ምስ እምነትን ሃይማኖትን ብዝተኣሳሰር ጉዳይ ኣብ ቀይዲ ጸንሑ ተወሰኽቲ እሱራት ከም ዝተፈትሑ مدبر زينا BBC تقرنيا من جتات حبيرو من خبل لو من جهة سبسيبو أبز حلفة معلتات أبزو باقاش باركة تتحيزم تصنحو 13 آمن تستفل عليه وانجلين بتكسيان كم استفاد حز جلس مدبر زينا اتوم أبوش كاستوب على بيت مأثر تصنحو 3 دقائق أنستيوز ركبهم زيجاتات نابجزهم كم استفانو وانجليسو سمز إرترا أبز قرابة أوارح بزحت تختلتنا يتهمونتن بخالق قدات نوح وانا مأثر تصنح حسابات كم زفتحو يذكر يفتح تخطلتي كم تزفلت أو زستخل توارح إرترا بزحت أسرات تفتح لا إذا ما بتعمل دس بالنجاري كم أنا جن إذا نجار زي كم تتجمير وين هيك قصل كم زلوا الزارة سكفتوا تخطلتي نسخاتكم ك أو زقود هايزي أنت حاسب لكم نخيل نفس زقص الفيديو أتصلنا نروح فيديو خا أيه جوكيرن مونيكان بزعز حاجة زي حد خطة عندك كايريم أنت أي تخطة تخطتي اللي أنا ملص يفتح تخطلتي كم تزفلت أو زستخل توارح إرترا بزحت أسرات تفتح لا إذا ما بتعمل دس بالنجاري سكفتوا تخطلتي سخاتكم كتقولوا نجار الذي أو كمان تقوموا تلي صرنا يبكم ده أنا ما من أتأمن يزبط تقرأ يدلونا ولا ما مهم ده نتصبين إنا بي خابي خبرنا أي وصلتكم أنت هو أي وصلنا يزننا دعت وسن زنة هيبوا خا هيبا خبنا إنا أنين ما كمان دي لفت وسن دلون وصح لنا تخن وصح دينا خالك أي لقوا تزربا واتخكن منوه سمعيدو مني انا خفتوك معتندي حق زنوا حد جيزه وانا تتزانبيه زنواتات نتبني اوندي انتي كمزي حق زنواس ابزناي حجز جنس تقني يخون سبسي بناي تجناي تجمينوس بناي داوات جن خون سبتا يزبحن جينو معنيتي حجي ابز ناي حجزاسي بسناي وي بغنزب جنز حنفون مسد حزبي جيزاو زبنا حيب كاي حجيس كايسي تمام مالتي زبناكس حجس نعبنت مش حزب تقنا يالو عبت زنو خنتات خوينوس تحجز جنة وبنكيت في الدنيا حزبي انتنا عبت زنو خوينو تناي داواسيت كبن كوتودون تايز بهان تقبن معنيتي حجس كم زندا قبلنا عند حجزنا وين دابنا دينا خنا ناونو ندن تحزبي ويس كنا هنا سابزننا سنام فاتيرناس بنات عنت نخنبنا وعدون دعت ونداوت جننتن كجبل. أتنا تقرأكم أب تقرأكم نعم دملكات. أوه. بتقرأ مربوطو سلزلو. كم يشام كم نخنا دخنا وصاكم نين ونينا. سلمان سلف نوصاكم. أنا عفوا كي تعمكم دنا عنا خط عملنا واجن نتوم. إحنا جن توم نحنا بدابات دلوجن أبسدت سلزلو نعم. أوه. حجي نقا دقبر لهم دلا ما كان جزء إمبر كأو خونه هو تصل في خط قبر لهم إشتا. أوه جن كأو أسنا بين خوات وحجي سن فخت قبل ندوم كنسي. نعدهم ديم خذوا ولا نبكال هجرات ديم كوستوهم قال ما ريخم عدلا. ما نعدهم نخدكم سنة خأنت إزبهن كت قبل ندوم كتفاتوني كن حلفهم بنا عدهم تخينهم بزيز خانة سنة مجنون خالد ماني. أدها حلا جواي سبلعي هذا مصنسك لو خصص ترى وقت ترى تقرأ يزبنا زي إفرام قصكم نادر يوم قدي وما عليكم بطفت ما على شيء شكرا نغال ونقول لعادة ما عمبرتهم قبل ذيك يري هو ونقول عمبرتهم قبل
يطافي لك ولا عاد زقطاي يفتو تخطتلتي نلو عندنا نزاس كحز تخطتلكم ما تمثل نيرا بخالي بلص الفيديو ساعه نرخب ببللكم يمچخم سسناي